اكثر واحد كان يسبب لكم ازعاج ضرغام نزل راسه بسرعه. لا لا، قوطيه قوطيه. ايش؟ قوطيه، وين هذا قوطيه؟ اكثر واحد. اكثر واحد فقير هو شيء النكتة مالته، هاي النكته. زين. شيء النكتة مالته، النكتة مالته. يلا يلا يلا. المايك. نبي المايك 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 المايك. شو سوى النكته؟ يقول له يلا. ايه والله لين النكتة. اسمع. يقول اسمع نكته، احكي. عليه احكي، خلينا نسمعها. يلا. اجا شلون؟ قاعدين على الريوق الصبح، اجوني قال لي قوقيه خشم مقبض، قلت اطلع. هاي لا. لا، والثاني والثاني. ثاني ثاني. الثاني بالتمرين، طب وين التمرين؟ قال لي قوقيه خشم مقبض، قلت اطلع بالدرابي. من رجعنا يضحك، قلت له خشمك انفتح، قلت له نزلت اثنين.